سلام سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا لاباس، تكونوا بصحة جيدة، امين يا رب العالمين. روتين جديد، فيديو جديدة. كما راكم تشوفوا سمحوا لي طولت عليكم شوية، الله غالب راكم عارفين شغلاتي برا في الخدمة، التربية وكاع، donc ما رانيش نلحق. سمحوا لي بزاف بزاف بزاف. donc نتمنى شيرات قبل لا نبدا la vidéo انكم تبارطاجوا la vidéo، كذلك ديروا لي j'aime، abonner، تدعموني. والله العظيم لما نحط فيديو ونتعب عليها ونشوف انها لقات اكبر عدد من المشاهدات وتلقيت اكبر عدد من المتتبعين، والله يطلع لي ال moral هكا وكاع نكون عيانه وما نكونش قاده ونوض ونخدم لكم فيديو وندير المونتاج. والله لا المونتاج فيه تعب كبير كبير. donc وراح يعني نحسن كل يوم، نحسن les vidéos تاوعي، وان شاء الله نكون عن حسن ظنكم ويكون محتوى قناتي يفيدكم ولا بفكره ولا ولو بحاجة هكا خفيفة. donc voilà، كيما كنتو تشوفوا الروتين تاعي تاع اليوم بديته بشوية خمال. خملت la chambre تاعي اللي كانت catastrophe، كانت vraiment vraiment مغبره مسخه، catastrophe. و ça y est، كيما كنتو تشوفوا هنايا بنتي من داك تقعد بزاف في la chambre، ندير لها la télé تتفرج. كي نكون انا وياها toujours نقعدو غير في la chambre، c'est-à-dire الصالون تاعي c'est rare وين ندخل له، sauf كي يجوني ضياف ولا par exemple يكون معايا الزوج نتاعي ولا، mais tout le temps نكون مع بنتي، دائما راني في la chambre. كيما كتشوفوا الدراري يخربوا، يطلصوا هكا بيديهم، يملصوا الحالة. كيما كتشوفوا الزاج ما يخلو زاج، ما يخلو فراج، ما يخلو حتى حاجة. donc كيما كتشوفوا هنا بديت لكم بال changement تاع les draps، بدلت ال drap. donc هنا درت drap جديد، خدمت drap جديد، بغيت نشاركه معكم. عند وحده هنا في بلعباس تخدم غاية، donc بغيت نشاركه معكم، مانيش ندير publicité ليها، juste حبيت نشاركها معكم. donc اللي بغات numéro téléphone ولا حاجة تكونتاكتيني par commentaire ولا message privé ولا كيما تبغوا. donc هنا كيما كتشوفوا كذلك خملت la table de nuit تاعي، la coiffeuse، كاع المرايات نتاع كاع الزاج نتاع la chambre، خملتها سيقتها وكاع. كيما كتشوفوا لقيتها والله العظيم catastrophe catastrophe. ما على باليش نتوما est-ce que راكم كيفي هكا تضلوا مع الزاج وتضلوا مع ال meuble، تنقوا في ال meuble، في الزاج، في الارض، في الفراش، ولا غير انا راني كيما هكا نقيها الصباح والله العظيم الحشيه ما نلحقش عليها. donc voilà، donc كيما كتشوفوا راني نخدم، غادي نقعد نخدم هكا تشوفوا الروتين وكاع، en même temps نحكوا على موضوع اللي déjà هضروا لي عليه بزاف من المشتركات، قالوا لي on essaie تهضري لنا عليه هكا، كاش ما تعطينا نصائح كاش منا. donc بغيت نهضر لكم اليوم على كيفية التعامل مع الطفل العصبي العنيد. donc avant لا نبدا بغيت نشارككم هذا odorise le parfum هذا، نديروه pour les vêtements، pour هكا يعني الدراوات وكاع صوالح هادو تاع ال linge، et pour l'aération، يعني pour l'air، يعني هكا نهول، يعني نديرو بارفان شباب هكا في l'air باش تكون الريحة في الدار شابه وكاع. vraiment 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 حاجة extraordinaire. من نهار اللي شريته وسيته راني غير هو نشريه ونعاوده. ننصحكم تشروه بصح parce que ريحته روعه. d'accord، donc نعاودو نولو الموضوع تاعنا اللي هو الطفل العصبي العنيد. كاع عندنا اطفال، كاع رانا نربو، عندنا التربية وكاع، donc اللي نعرفوها بلي حاجة ماشي ساهله، حاجة صعيبة بزاف بزاف تربي الطفل وتطلعيه وتسقمي له السلوك تاعه وتربيه وتقريه وكاع، زعما حاجة بزاف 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 صعيبة. يحسن العون الامهات وكذلك الاباء، يعني الوالدين. donc voilà، donc الحاجة الاولى، donc شحال من وحده تقول لي انا ولدي ولا بنتي تبكي بزاف، راها غابنتني. بعد انا وحده منهم، من هاد الامهات اللي عانيت بزاف بزاف مع بنتي، لانها كانت عنيدة وكتبكي لي بزاف بزاف بزاف، وديك البكا ما قديتلاش. donc انا نقول لكم الطفل العنيد هو اولا طفل جد ذكي وعنده نسبة عالية من الذكاء. donc كي يكون طفلكم عنيد ما تخافوش وتقولوا بلي سلوك تاعه ماشي، بلي هو ماشي غاية وغادي يطلع لي مع قبيح ولا غادي يدير لي المشاكل كي يكبر ولا، ما تخافوش. donc كي يكون عنيد عرفوا بلي عنده نسبة عالية من الذكاء بالمقارنة مع الأطفال، ويكون عنده شخصية قوية. d'accord، يكون هذا الطفل عنده شخصية قوية ويبني في الشخصية نتاعه. donc لازم برك نعدلوا السلوك نتاعه. D'accord، نعدلو السلوك تاعو. هذا التعديل كيفاش يكون؟ Donc كاين plusieurs notes راح نهضر عليهم. Donc الحاجة الاولى اللي التعديل كيفاش يكون، donc الحاجة الاولى اللي لازم نديروها اللي هو عدم انتقاد الوالدين للطفل. D'accord، donc الطفل يعني ما لازمش تنتقديه وتعطيه الاوامر بزاف وتعليمات بزاف، هكا يحس باللي c'est-à-dire غير هو c'est-à-dire غير امر ينفذ الاوامر. لا، هادو الصوالح راح ياثروا عليه بزاف بزاف بزاف، وراح يزيد يبلع راسه ويزيد يغلق راسه اكثر واكثر واكثر. Donc ما لازمش ننتقدوه قدام الاطفال، donc نقارنوه par exemple هكا بنات الخالات، ولا قال شوفي بنت خالتك عاقلة عليك، قال شوفي شابه عليك، قال شوفي تسمع الكلام. Donc هذا غلطه نديروها لولادنا. Donc هذه حاجة الاولى. كذلك par exemple يدير فعل ماشي مليح، par exemple يكذب عليك، ما لازمش تقول له انت كذاب وانت داير وما نعاودش نامنك وروح ودير له punition وكاع. تهدر، essaye تهدر معاه، الكذب حرام ولدي ولا بنتي، ربي ما يبغيش، ما لازمش نديرو كيما هاك، وكون ما نكذبوش ربي يعطينا الحسنات ومنا. لازم يعني نهضروا معاهم، essaye نهضروا معاهم. Donc كذلك كاين حاجة امر ثاني مهم يديروه الاطفال بزاف. Donc كي يعني الدراري يعني تكون عندهم رغبة في حاجة يخشنوا راسهم عليها، يقعدوا يبكوا عطينا ديك الحاجه، عطينا ديك الحاجه، ما لازمش تنفذي له الامر تاعه عند العناد. Donc ولا الرغبة تاعه ما لازمش تنفذيها له، surtout اذا قلتي له لا ما تزيدش، من بعد كي يقعد يبكي ويكسر لك راسك وكاع، ايا قال اعطيها له باش ما نكسرليش راسي ولا اعطيها ليه. هذا امر بزاف واعر واعر، ما لازمش نديروه. D'accord، كذلك ما لازمش تعيطي معاه بزاف، غير زكا زكا زكا. الولد ولا البنت يوالفوا الزكا، donc هكا ما يوليش كاع يتصنت لك parce que يوالف هذاك الزكا. لازم غير تخزري فيه بالخزره يخاف منك، يعني لازم تعطيه ديك الهيبة يعني تاع الخزره عند الغضب تاع كي تخزري فيه يعرف باللي درت حاجة ماشي مليحه، باللي غادي يديروا لي والديا punition، غادي منا منا منا. Donc هذه حاجة تانية كذلك امر مهم. Donc كذلك كاين نقطة مهمة جدا جدا اللي هو الحوار، يعني la conversation، يعني تتحاوري مع ولدك، تحكي له، تهضري معاه، تكون عندك طريقه معاملة جيدة مع الولد. Par exemple اذا دار حاجة مليحة تكافئيه بحاجة شابه، قال شراك حاب نشري لك، قال خير تدي هادي ولا هادي ولا هادي، خير حاجة اللي تبغيها. اذا دار حاجة ماشي مليحة باينة بلي تحرميه من حاجة، ولا ما لازمش تصوتيه بزاف وتزقي عليه بزاف وتعيطي عليه بزاف. Donc هادو الصوالح كاع ماشي مليح. Donc كذلك حاجة مهمة جدا جدا واللي كاينه في كاع العائلات الجزائريه، كي تدابزي مع راجلك يكونوا نقاشات حادة ما بينك وبين راجلك، ما لازمش البز ولا يعني الدراري يكونوا قدامكم، يعني يسمعوكم شا تقولوا، يعني surtout كي يكونوا يفهموا تدابزوا تخلعوهم ينخلعوا كاع. لازم كي يكون نقاش حاد ولا حاجة ما بين الوالدين يكونوا بوحدهم، كي يكونوا الدراري évitez هذوك النقاشات الحادة، parce que هكا غادي تقعد فيهم داك يعني يرفضوا هذيك المعاملة، وداك بالك تهضروا هضره ماشي مليحه، بالك un geste ماشي مليح، ولا هذاك الباز يرفض هذيك الحاجة ويقعد هو يعامل اخرين كيما هاك ويطلع هكا وتقعد فيه عقده. Donc هذه حاجة ماشي مليحة بزاف بزاف بزاف. Donc هادو هما اهم النقاط اللي بغيت نهضر عليهم، نهضر لكم عليهم. Donc ان شاء الله نكون فتكم هكا بفكره خفيفة، نتمنى يا رب. اذا عجبكم الموضوع قولوا لي، واذا كنتم باغيين مواضيع اخرى كتبوا لي في ال commentaire مواضيع اللي حابين نحكوا عليهم، وراني ندير لكم الروتينات وفي عاود لي نقول لكم la recette وكاع هادي شنو ندير راكم تشوفوا، au même temps نكتب لكم la recette في صندوق الوصف ولا في la vidéo، ورانا نحكوا على مواضيع اخرى. Donc كما كتشوفوا هنايا طيبت فطوري، درت الجلبان جا في خاطر الجلبان درته، ومن بعد العشية درت هاد الصابلي وزوقته غير بشوية confiture concassée كانوا عندي وطحنتهم ودرت هكا كاطو للقهوة. كان هذا هو الروتين تاعنا نتاع نهار اليوم. ان شاء الله يكون عجبكم، روتين متنوع فيه شوية تخمال وشوية طياب وموضوع تاني جميل. ان شاء الله يكون عجبكم ونكون عند حسن ظنكم يا ربي. ما تنساونيش بال partage وال j'aime، دعموني اكثر واكثر، وتهلاو في رواحكم. Bye.